بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. نستمر في لي طابلو ملتي ديمونسيونيل. راني حافظت على البرنامج ديال الفيديو اللي داز، فغنحيد غير هاد الطابلو هذا. ودابا الا ما بغيتش انيسياليزي هاد الطابلو من الاول، فكندير غير الديكلاراسيون هنا، كندير لو مو كلي نيو وكندير انت كوم سا وكندخل ليه هنا شحال لي فالور اللي بغيتهم يكونوا في الطابلو. دونك شحال من لين بغيت يكون في الطابلو، نقولوا بغيت يكون 3 ديال لين، وكل لين بغيت يكون فيها 4 ديال لي كاز. اذا غيكريا 3 ديال السطوره، كل سطر فيه 4 ديال لي كاز، اذا في المجموع 12 خانه. مزيان، حيد هادي. الوغ دابا الا بغيت نعمر الطابلو بشويه بشويه، اش غندير اول حاجه بوكل فور انت اي ايكالا 0.i انفيريور الديمونسيون ديال الطابلو. نحيد هاد دو ديما هادي، نسمي غير طاب، ندير هنا طاب بوان لنت لا ديمونسيون ديال الطابلو بوان فيرغول اي بلس. هادشي ديجا كنا كنديروه حتى في طابلو اون ديمونسيون. اللي غيختلف دابا انك غتزيد اون اوتر بوكل، غنديرها ونشرحها من بعد. دونك انت جي ايكالا 0.j inférieur à table i point length point j plus وندخل وسط البوكل عاوتاني. الوغ هاد البرانسيب كيتسمى البرانسيب ديال لي بوكل امبريكي. فشنو غندير دابا هنايا؟ غيجي غيبدا ب اي ايكالا 0، غيدخل وسط لا بوكل فور الاولى هادي ديال الاي، غيلقى وسط منها البوكل فور ديال الجي، غيبدا الجي من زيرو. اذا في الحاله الاولى اي راه فيه زيرو والجي راه فيه زيرو، يعني راني في السطر الاول في لاكاز الاولى ديالو. مزيان، جي لهاد الفيرميتور ديال لا بوكل فور، اش غيطرا؟ غيرجع لهاد البوكل فور الوسطانيه، ما غيرجعش للفوقانيه، غيرجع غيبقى يدوري في هاد الوسطانيه هو الاول. الجي غيتانكريمونطا غيولي فيه واحد. اذا شنو غيطرا؟ غنولي في السطر الاول لان اي باقي فيه زيرو، ولكن في لاكاز الثانيه لان الجي ولا فيه واحد، ويبقى يدير هكا ويدور تيسالي ليا السطر. باش عرفتو غيسالي ليا السطر؟ لان شنو هي الكونديسيون هي السعه ديال السطر زيرو، لان هنا فيه زيرو قلنا. اذا طاب زيرو، الطاب زيرو هادي كتمثل لا لين اللي لانديس ديالها زيرو، اللي هي لا لين الاولى. كنقولك شوف لي هنا السعه ديال لا لين الاولى، اون فوا جي يولي كبر من السعه ديال لا لين الاولى، خرج ليا من لا بوكل فوق ديال الجي، وجي هنايا غيلقى لا كولات ديال لا بوكل ديال الاي، فغي انكريمونتي الاي اللي غيولي فيه واحد. فين غنكون مشيت للسطر الثاني ياك، يدخل عاوتاني يعاود نفس الخدمه في لا بوكل الجي. اذا الجي غيكون فيه زيرو والاي غيكون فيه واحد، فغنكون في لا لين الثانيه في لاكاز الاولى ديالها. مزيان، ويبقى يدور تيسالي عاوتاني لا لين غيكون فيها واحد. اذا كندور في لا لين الاولى تيساليها يانكريمونتي عاوتاني الاي وهكذا. مزيان، اذا الا بغيت نعمر الطابلو غندير مثلا سكانر، غنستعمل ان اوبجي سكانر. دونك غندير سكان ايكالا نيو سكانر سيستيم بوان ان بوان فيرغول امبورتي سكانر. مزيان، غنجي هنا غندخل ليوتيزاتور اللي غيدخل، غنستعمل لوبجي سكانر. فغندير لو نون ديال الطابلو، الطابلو اللي باغي نعمر. دونك طاب، وغندير جوج ديال لي كروشي كوم سا، والداخل هنا غندير ليه اي وهنا غندير ليه جي. الوغ الاي كيمثل لا لين، اذا الا كان اي فيه زيرو فراني هنا طاب زيرو، ولا كان جي تا هو فيه زيرو فتا هنا زيرو. اذا طاب زيرو يعني لا لين الاولى، وحدو كيتانكريمونطا الجي والاي وهادو كيتبدلو، فكنعمر الطابلو في غير ميزور. مزيان، ايتيكالا وغنستعمل لوبجي سكان، وبما ان الطابلو عامر بديزونتي فغنستعمل لا ميثود نكس انت اللي كتاخد لي ان اونتي بوان فيرغول. اذا كوم سا راني عمرت الطابلو ديالي. دابا الا بغيت نافيشي طابلو غنستعمل اون بوكل كوم سي كونترول سي كونترول في، ولكن غنحيد هنا هادشي. انا بغيت نافيشي فغنستعمل سيستيم بوان اوت بوان برينت، وما غنستعملش برينت انا، غنستعمل برينت. انا نقول لكم علاش. وشنو بغيتي تافيشي هنا؟ بغيتي تافيشي ليا هذا طابلو، كونترول سي نجي هنا كونترول في، ولكن الا خليتهم كوم سا غيلصق ليا شي مع شي، فنجي هنا ونكونكاتيني وندير واحد شويه ديال ليسباس. مزيان، نخدم دابا البروغرام، مازال ما ساليتوش ولكن نخدموها باش يبان لكم ونكمل. ها هو كيتسناني ندخل ليه، فندخل ليه 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 عاوتاني 12. لاحظتوا ها هو افيشا ليا الطابلو ديالي، ولكن دابا هنا الا بغيتي مثلا لافيشاج يبان لين باغ لين، فيما يسالي السطر الاول يافيشي لك، يسالي السطر الثاني يافيشي لك، فخصني غوتور على لا لين ياك. فين خصني غوتور على لا لين؟ فاش ندوز لا لين الثانيه. امتى كندوز لا لين الثانيه؟ فاش كيت انكريمونطا اي. اذا قبل ما انكريمونطي الاي نجي ندير ليه هنا واحد سيستيم بوان اوت بوان برينت الين ونديرها خاويه غير باش يرجع ليا السطر. مزيان نخدم دابا البروغرام. نو هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. حتى ها لا لين الاولى، ها لا لين الثانيه 5 6 7 8، ها لا لين الثالثه 9 10 11 12. اذا دابا هذا لافيشاج ديال ان طابلو ا دو ديمونسيون. هذا لا لين اللي لانديس ديالها 0، هذا لا لين اللي لانديس ديالها 1، هذا لا لين اللي لانديس ديالها 2، هاد لا لين اللي لانديس ديالها 0، هادي لاكاز الاولى انديس 0، هادي لاكاز انديس 1، هادي لاكاز انديس 2، هادي لاكاز انديس 3. ولا بغينا نافيشيو ماشي كلشي، مثلا بغيت نانولي هادشي غنجي ندير هنايا كومونتير ونسد الكومونتير هنايا، فغير هاد البوك الفوق اللي حيدتها دابا، وبغيت نافيشي ولكن اون كاز بريسيز، مابغيتش نافيشي كلشي. غنكوبي هذا غنجيبو هنا وهنا، غنعطي مثلا بغيت نافيشي لا لين الثانيه يعني الانديس ديالها 1 ولا كاز ثالثه فيها، وما كاينلاش ندير هاد الكونكاتيناسيون. نخدم بروغرام دونك انا ندخل لي فالور عاوتاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. وقبل ما ندير اونطري باش نقول لكم شنو غيتافيشا. دونك لا لين الاولى كل لين شحال فيها من فالور، فيها 4 ديال لي فالور. اذا هاد 4 ديال لي فالور 1 2 3 4 في اين لين كاينه اللي الانديس ديالها 0. مزيان. هاد 5 6 7 8 في اين لين، في لا لين اللي الانديس ديالها 1 اللي هي اللي بغينا نافيشيو، واين كاز بغيت نافيشي الثالثه. دونك هادي 0 هادي 1 هادي 2 هادي 3. اذا خصو دابا يافيشي ليا 8. انا غندير دابا اونطري، ساليت لا 12 فالور اللي غندخل وندير اونطري. حتى ها هي واحد الويت هنا افيشا ليا كتبان لكم شنو. اذا راه افيشا ليا لا لين الثانيه اللي الانديس ديالها 1 ولا كاز الرابعه اللي الانديس ديالها 3. اما الا بغيتي تافيشي كلشي راه حنا درنا لا بوكل فوق هنا. دونك دابا نعاود نشرح بالضبط اشنو درنا. الا بغيتي تكري ان طابلو ا دو ديمونسيون فكتستعمل لي دو كروشي هنايا وكتعطي لو نومبر دو لين هنايا و لو نومبر دو كاز في شاك لين هنايا. مزيان. ولا بغيتي تعمر داك لو طابلو باستعمال لي بوكل فكتستعمل ما يسمى بلي بوكل امبريكي، يعني بوكل مخشيه وسط بوكل. هاد لا بوكل فوق راه مخشيه وسط لا بوكل فوق الفوقانيه. مزيان. فالاي كيكون فيكسي وكنبقاو ندورو في هاد البوكل هادي حتى كنخرجو منها، كيتانكريمونطا الاي عاوتاني وكيتفيكسا ونعاودو نبقاو ندورو في هاد لا بوكل هادي حتى كنخرجو منها ونعاود نانكريمونطي الاي. دونك هاد الام فيكسي وهذا كيدور حتى كنسالي منها. واضحه. اذا الاي فيه 0 جي فيه 0 جي غيولي فيه 1 جي غيولي فيه 2 جي غيولي فيه 3. صافي كونديسيون ما بقاش محققه، خرج من هاد لا بوكل انكريمونطي الاي ولا فيه 1 عاود دير نفس الدوره هنايا تتخرج منها انكريمونطي الاي واللي فيه 2 عاود كمل عاود دور هنايا تتسالي منها. صافي الاي ولا فيه 2 وانا عندي الديمونسيون 3، اذا اقصى قيمه غيوصل ليها الاي هي 2 صفر 1 2 غيخرج من البوكل الفوق وسالينا. دونك هي هذه الطريقه باش كندورو في ان طابلو ا دو ديمونسيون سواء بغيتي تعمرو او بغيتي افيشي. اذا فيما تبغي تدور في ان طابلو ا دو ديمونسيون كدير لا بوكل ديال لا لين هنايا ولا بوكل ديال لي كاز هنايا. بقات واحد المساله اللي هذه اللي تقدوخ. علاش درنا هنا طاب لو نون ديال الطابلو وهنا درنا طاب اي. الوغ طاب اون فوا كدير لو نون ديال الطابلو ودير لانت فكياخذ لك هذا، كياخذ لك هاد لا بروميير فالور هنا. اذا هاد طاب بوان لانت راه فيها 3 اي انفيريور ا 3. فاش كدير طاب اي بوان لانت فكياخذ لك اون لين من داك الطابلو وكيحسب السعه ديالها. كل لين في الطابلو شحال السعه ديالها 4.
هاد الربعة هادي راه هي السعة ديال كل لين. إذا هاد طاب بوان لانت كتاخد هاد لا بروميير فالور، هاد طاب إي بوان لانت كتاخد هاد لا دوزيام فالور. هذا هو معنى هاد لي دو لين هادو. كنتمنى الشرح يكون واضح، ونشوفكم إن شاء الله في الفيديوهات الجاية. السلام عليكم ورحمة الله.